إيمان خليف: بالإيمان تنتصر لنفسها ولقضيتها وبلدها، وبالقوة والصبر تخلف السلف الذي فتح قلاع الملاكمة الأولمبية ذات يوم قبل 40 عاما. تتويج إيمان اليوم بميدالية أولمبية كان اعترافا لسيد الأدلة فيصل الحلبة وقانونها وحكمها الذي يقول: احذر أن تستفز امرأة. لم يكن للتواصل الظالم ولا وسائله الموجهة والمدفوعة أن تمنع إيمان من حلمها الأولمبي، فمن كانت تبيع الخبز في حواري القرى الجزائرية العتيقة لن ترضى ببيع الوهم من أصحاب النفوس الحاقدة والمفلسون والذين في قلوبهم مرض. الهجوم كان قاسيا ومعيبا ومخلا بالحياة. الهجوم تجاوز كل حدود الأخلاق والآداب العامة والمبادئ السامية للرياضة، لكن الدفاع كان جاهزا، تارة بالدموع في لحظات القوة والانتصار، لا لحظات اليأس والانكسار. الدفاع كما قال الوالد يوما ناصحا ومحفزا: هدرة في الرينج. فلم تهدر إيمان الوقت إلا قليلا، ورقم 46 كان شاهدا شاهده كل العالم، فما كان من إيمان إلا الأخذ بالنصيحة والصعود إلى الحلبة ملكة متوجة. فأن تلاكم خصما في حلبة فذلك أمر سهل، أما أن تلاكم العالم فذلك هو الإنجاز. قصة إيمان قصة فيها الكثير من الإلهام والإصرار على الوصول إلى القمة، قصة الذين يحولون شكل الخبز إلى رائحة الذهب ومع ذلك يتساءلون بحيرة واستغراب: ما لهذا القلب كم تحمل؟ وما دروا أن للقلب قبضة تحميه. ومن يقرأ تاريخ الجزائر حتما سيجد الجواب.